السلام عليكم الاخوان ديالنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد، paupiette de poulet، فيديو رائع، plat يا سلام. دوزو المقادير الخوت. عندي هنايا صدر دجاج، عندي هنا jambon de dinde، عندي fromage carré. كنشد الصدر ديالي كنفيليه بهذا الشكل هذا كيف ما كتلاحظوا، نفيليه كامل. من بعد نضربو نستكيه مزيان بهذا الشكل. كندير ليه fromage carré، charcuterie اللي هو jambon de dinde، dinde fumée، كروفيط، شوية ديال الربيع من الفوق، وشوية ديال البزار وديال الملحة. من بعد غادي نجمع ال roulé ديالي بهذا الشكل هذا الخوت. خاصكم تعرفوا كيفاش تجمعوه بهذا الشكل كيف ما كتشاهدوا. من بعد كنشد papier cellophane اولا بلاستيكا اللي متوفر عندكم، كتجمعوه بهذا الشكل هذا الخوت. كاسرونه déjà فيها الماء سخون، كنلوحو وكنغطيه كيف ما كتلاحظوا، خصو يتغطى مزيان. هذا الروز اللي déjà وجدتو غندير ليه l'assaisonnement ديالو. عندي الزبدة، ملحة، بزار، وشوية ديال الربيع. هذه هي ال paupiette ديالي بعد ما طابت ليا، كتجي رائعة معلكه بالفرماج. مقلة فيها الزبدة، مقلة سخونة نديرو فيها الزبدة، نلوحو فيها paupiette ديالنا كيف ما كتشاهدوا الخوت. نخليوها تشرب ديك الزبدة مزيان. نلوحو شوية ديال ال tomates cerises تصوطا لينا مع ديك الزبدة. من بعد نحيدوها، نزيدو شوية ديال الكروفيط كيف ما كتلاحظوا الخوت. صراحة ال plat جا رائع. نزيدو شوية ديال الربيع من الفوق. من بعد غنزيدو sauce blanche. صراحة الخوت ال plat جا رائع. من بعد نزيدو شوية ديال البزار وشوية ديال الملحة، غير la sauce blanche. paupiette ديالنا هي هادي بعد ما وجدت لينا، ما بقى لينا غير ندرسيو الخوت. عندي الروز اللي déjà صايبتو، عندي ال paupiette نحطها في الجناب الوسط، غنزيد عليها صوص كروفيت من الفوق، sauce thaïlandaise، ناقصها غير شوية الفرماج احمر، ما متوفرش عندي، الا متوفر عندكم ديروه، وديروه حتى من الفوق les tomates cerises باش نديكوريو ال plat ديالنا، وشوية د الربيع من الفوق. وهذا هو ال plat ديالنا الخوت. نتمنى يعجبكم الخوت، وما تنساوش تدعمونا ب les likes ديالكم والتعليق ديالكم، وشكرا لكم الخوت. فيديو جديد ان شاء الله. تحياتي لكم، احبكم.